Salut à tous et salut à toutes, salut mes chers élèves, j'espère qu'on est top Inch'Allah Ta'ala. Merci premier mot de me rejoindre à cette nouvelle vidéo اللي فيها إن شاء الله غادي نعطيك واحد الأسرار اللي هما أسرار اللي نورمالمون جو بونس أول مرة تقدر تلقاهم في اليوتيوب اللي هما تري امبورطونط بالنسبة ليك لأنك غادي دوز واحد المحلي. وهنا جو بونس هذا الفيديو راه ضروري مهما شفتي في لامينياتور بأنه خاص بالتلاميذ ديال الثالثة إعدادي. دونك كيفاش السؤال اللي كيطرح راسو ولا السؤال اللي كيقلب عليه جميع التلاميذ، كيفاش انا نهار ديال الفرض اولا نهار ديال الامتحان المحلي غادي نكتب واحد لا ليتر كونفونسيونيل. الاستاذ انا راني ما كنعرف حتى كلمه بالفرنسي، الاستاذ انا راه ما عارف نضمن حتى شي حاجه في لا ليتر كونفونسيونيل وما كنعرف نحرك ستيلو في حتى شي حاجه. دونك بواخا بلاتي عندنا هذا هو الاجابه ديالنا لهاد التساؤلات ديالك غادي تكون من خلال واحد الفيديوهات. اول فيديو هو هذا ديال كيفاش انني نقدر نتريتي واحد لا ليتر كونفونسيونيل، سواء كان واحد لو دوموند دوتوريزاسيون، سواء كانت انفيتاسيون، سواء كانت روميرسيومون، سواء كانت ليتر فو اتسيتيرا. دونك غادي نعطيك واحد الحاجه اليوم، غادي ندرس انا وياك نقطة ضروري. المصحح خصو غير يشوف الورقة قدامه، غير يشوفها كيعطيك عليها نقطة. كيفاش الاستاذ يعطينا نقطة انا على داك 8 النقاط؟ كيفاش الاستاذ انا غادي يعطيني نقطة؟ دونك سيفو بلاي ركز معايا مزيان. عندي لك انا واحد النموذج ديال واحد لا برودكسيون ايكريت اللي عليه 8 النقاط، ها هي. دونك ركز معايا في التصحيح علاش كيعتمدوا، ركز معايا في التصحيح لي كريتير دو لا كوريكسيون. انت عندي نقطة وجوج، نقطة 3 والجوج هما 5 ونقطة هما 6. دونك هاد 6 النقاط هادو اللي عندي انا هنايا كاينه نقطة منهم اولا هاد النقط اللي عندي انا كاينه هنا لا ستركتور د لا لتر. دونك اليوم غادي نعطيك كيفاش كيحط لك المصحح هاد النقطه ديال لا ستركتور د لا لتر. كيسكو سافو دير لا ستركتور استاذ؟ شرح لنا مزيان. انا جبت لك هذه باش تبان لك الفكره اللي كنعطيك، يعني المصحح اشنو هما المعايير اللي كياخذها بعين الاعتبار باش يقدر يعطيك واحد اول حاجه نقطه بعدا على داك لا ستركتور ديالك. كيفاش استاذ؟ دونك لا لتر كونفونسيونيل هادي ندوزوها، غادي نمشي لواحد الحاجه اللي هي تري امبورطون وبغيتك سيل بلاي تكون بيان كونسونطري. انا هذه هي الورقه ديال الامتحان، هذه هي الورقه ديال الامتحان ديالك. انا كمصحح، انا بالنسبه ليا كمصحح شنو خصني نشوف في الورقه ديال الامتحان ديالك كيفاش انني نجي نصحها؟ اول حاجه خصني غير نقي على الورقه نلقى فيها واحد لا ستركتور، نلقى فيها واحد البنيه باش نزيد نشرح لك اكثر. النهار اللي كدوز واحد الانشاء في اللغه العربيه اشنو خصك دير؟ خصك دير مقدمه وعرض وخاتمه. يعني لا ستركتور ديال داك النص هو خصو يكون فيه مقدمه وعرض وخاتمه. كذلك لا ستركتور ديال واحد لو تكست ارغيمونطاتيف عندنا في لا لونغ فرونسيز اللي هو اكسبرسيون ايكريت، بطبيعه الحال خصو يكون فيه لانتروداكسيون لو ديفلوبمون اي لا كونكلوزيون. دونك سي بون. كذلك لا ليتر الدراري، لا ليتر لا ستركتور ديالها كتكون مناش؟ كتكون من 8 د العناصر. كتكون من 8 د العناصر. وي اليمون. ركز معايا مزيان هادشي اللي غادي نعطيك، كتركز على وي اليمون. اشنو هما هاد لي 8 ديال العناصر؟ دونك ركز معايا وحاول سيلفو بلي تجيب ورقه وستيلو، لانني دابا في هذا الفيديو غادي نعطيك نقطه اللي غتهزك وتحاول انك تاخذ واحد 3 نقاط زايدين عليا الى اخره، ولكن نقطه مضمونه عندي انا نهار ديال الامتحان الجهوي. شنو هي اول حاجه خصني تكون عندي انا في لا ستركتور ديالي؟ هذه هي الورقه اللي غنكتب فيها انا الرساله. شنو اول حاجه خصني تكون؟ يكون عندي واحد لو كادر هنا، يكون عندي واحد لو كادر هنا. سي بون. هاد لو كادر هو الكتابه غتكون هنا. سي بون. اول حاجه اول عنصر. العنصر الثاني عندي واحد الحاجه غادي نديرها هنا، خصني نشوفها المصحح يلقى واحد الكتابه عندي في هاد البليصه. ثاني حاجه يلقى عندي واحد الكتابه عاوتاني في هاد البليصه. اشنو هما استاذ هاد الاشياء؟ انا كنشرح دابا للفقراء ديال اللغه الفرنسيه. شنو هما استاذ هاد الاشياء؟ كل حاجه غادي نعطيك اشنو الاسم ديالها. زيد شنو اخر من التحت كنلقى عاوتاني واحد الخط صغير هنا، واحد السطر عاوتاني من تحته، عاوتاني واحد السطر واحد اخر هنا الى اخره. من التحت شحال من عنصر دابا عندي؟ 1 2 3 4 5. ركز معايا. اذا شحال مازال لي 3 د العناصر. شنو العنصر المهم عندي هنا؟ هو هذا. كنجي كنكتبوها فين؟ هو هذا العنصر المهم عندي انا فين؟ هو هذا العنصر رقم 6. تري بيان. وعندي واحد العنصر واحد اخر كيجي مع النص هنا. تري بيان. كيجي مع النص هنا حتى هو كندير فيه لا لينيا. وعندي واحد العنصر صغير هنا هو هذا. دونك المصحح النهار اللي غادي يبغي يصحح لك
غادي يبغي يصحح لك. ركز معايا مزيان لان هذا الشيء راه مهم بزاف. نهار انا مصحح غادي نصحح الورقه ديال الامتحان المحلي بالنسبه للتلاميذ ديال اللغه الفرنسيه. اشنو خصني نلقى؟ ركز معايا. يقدر يبان لك هذا الشيء على قدو، ولكن ركز معايا باش انك تفهمني. خصك تفهمني شنو بغيت نوصل لك. يعني النص ديالك ولا الخطه اللي غادي تدخل دوز بها داك الريجيونال ولا داك المحلي، داك النورماليزي ديالك، خصها تكون لا برودكسيون اكريت مكتوبه على هذا الشكل. غير كيشد المصحح الورقه كيعطينا نقطه على لا ستركتور. انا ضمنت بوين، ضمنت واحد النقطه عندي في البوش، حيدتها من لا برودكسيون اكريت. تري بيان. اشنو هما هاد النقاطات اللي خصهم يكونوا عندي؟ دونك عندنا هادي ليليمون نيميرو 1. شنو كنكتب انا هنا في هاد الجهه على اليمين من الفوق؟ كنكتب لا دات ولو ليو. شنو كنقصد الحبيب انا بلا دات ولو ليو؟ كنقصد به لا دات هو التاريخ اللي كنكتب فيه انا الرساله، ولو ليو هو المكان اللي كنكتب فيه انا الرساله. ودائما الدراري كنبداو بلو ليو. كنكتب مثلا انا كنكتب من فاز، غندير لا فيرغول. تري بيان. غادي ندير لا فيرغول، غادي ندير باغ اكزومبل لو 17 باغ اكزومبل 12 2020 باغ اكزومبل لو 17 12 2020 او بيان على حسب النهار اللي كتكتب انت فيه الرساله. هذا اول عنصر. العنصر الثاني هو هذا. العنصر الثاني شنو هما لي كوردوني. شنو هما هادو لي كوردوني ديال من؟ لي كوردوني ديال من دو ليميتور، يعني داك المعلومات ديال المرسل. السميه ديالو وشكون الصفه ديالو اللي كيكتب هو داك الرساله، والمعلومات ديالو تقدر يكون فيها نمره التليفون، يقدر يكون فيها الجيميل ايتترا. تري بيان. وهنا لي كوردوني د ليميتور خص المصحح يلقى من هاد الجهه. عاوتاني 3 لي كوردوني دمن غادي يلقى لي كوردوني دو كي؟ لي كوردوني du récepteur. شكون هو الريسيبتور؟ هو المتلقي، السيد اللي غادي نسردو له الرساله. باغ اكزومبل حنا غادي نسردو الرساله لو ديريكتور ديال واحد ليطابليسمون سميتها المغرب العربي ولا سميتها قاسم امين. دونك ضروري غنكتب مسيو لو ديريكتور دو كوليج قاسم امين فاز مكناس، الجهه اللي كينتمي ليها هذيك المؤسسه ديالو. ها العنصر الثالث. العنصر الثاني شنو هو هذا لوبجي الدراري. هذا هو لوبجي. واخا تقول لي شنو كنقصد انا بهذا لوبجي؟ نقول لك هذه الرساله اللي غتسرد لهذا السيد ولا داك السيد اللي غيسرد لداك اللي غيسيب ليميتور اللي غيسرد الريسيبتور، علاش هو غيسرد له رساله؟ واش غيسرد له رساله غادي يطلب منه دوموند دوتوريزاسيون، ولا غيسرد له رساله غادي يكتب منه ريميرسيومون، ولا غيسرد له رساله غادي يدير له فيها لانفيتاسيون ايتترا. غتجي انت لهنا ضروري غتكتب اوبجي دو بوين وغتكتب النوعيه ديال الرساله. واش دوموند دوتوريزاسيون، واش انفيتاسيون، واش ريميرسيومون، واش لاكسبتاسيون ايتترا. النوع ديال الرساله شنو هو؟ واش غتشكر شي واحد ولا تعرض على شي واحد ولا دير دوموند دوتوريزاسيون. تري بيان. هذا لوبجي هو العنصر الرابع. بالنسبه للعنصر الخامس شنو كنلقاو هنايا؟ كنلقاو لا فورمule d'appel. Qu'est-ce que ça veut dire la formule d'appel? Par exemple انا هو ليميتور، انا اللي غادي نسرد الرساله. لمن غنسردها لمسيو لو ديريكتور. دونك السيد اللي غنتحاور معاه سميتو مسيو لو ديريكتور. دونك كنجي هنا كنقول له مسيو لو ديريكتور. غنسرد الرساله باغ اكزومبل لواحد الريسبونسابل في واحد البيرو، غنقول له مسيو فلان. غنسرد مثلا ضروري هما غيعطيوكم اكثر كيعطيوكم مسيو لو ديريكتور. دونك هذه كتسمى لا فورمول دابيل. دونك ركز معايا. لا دات لو ليو يعني حتى الا هادشي فاش كيعاونك حتى في لي كيسيون ديال لا كومبريونسيون دو ليكري. الا سولوك لا دات لو ليو غتمشي لهنا. الا سولوك على لي كوردوني د ليميتور ولا شكون هو ليميتور غتمشي لهنا. الا سولوك على لي كوردوني د ريسيبتور غتمشي لهنا. الا سولوك على لوبجي غتمشي للعنصر الرابع كيكون عندك في هذه الجهه. الا سولوك على لا فورمول دابيل غتمشي غتلقاها هنا. وهذا هو العنصر الكبير. اشنو سميتو لو كور دي تكست.
وهنا هذه غادي نخص لها الدراري واحد الفيديو خاص بها، شنو هما الاساليب اللي نكتب بهم انا الا كانت عندي غوميرسيومون، وشنو هما الاساليب اللي نكتب بهم الا كانت عندي دوموند دوتوريزاسيون، وشنو هما الاساليب اللي نكتب بهم الا كان عندي واحد الغوميرسيومون او بيان انفيتاسيون. تري بيان، دونك ركز معايا، هذا لو كور دو تكست، هذا هو اللي كيكون كبير عندي في الرساله. دونك انا انت كتبقى بالك غير مع هادشي، لا، حتى هادشي راه كيخلصونا عليه، كنعطيونا عليه انقطاعات. دونك انا غير الشوفه نشوف انا لا ستركتور ديالك تكون دايره بحال هكا، غادي نعطيك نقطه. وهذه راه شفناها من لي كريتير ديال لا كوريكسيون، من المعايير ديال التصحيح، انهم غادي يعطيونا نقطه على لا ستركتور. دونك يكون لا دات لو ليو لهاد الجهه، لي كوردوني د ليميتور لهاد الجهه، لي كوردوني د ريسيبتور لهاد الجهه، ولوبجي ولا فورميل وحده من تحت وحده، ويكون عندي لو كور دي تكست، ويكون عندي هاد الثالثه. شنو هي هذه الثالثه؟ كتسمى الدراري عندها جوج الاسماء باش ما تخربقوش، اما غتلقى سميتها لا فورمول دو كونجي، لا فورمول دو كونجي، او لا، وهنا غادي نعطيكم دي زيكسبرسيون في دي زوتر فيديو. دونك نزل وخلي لي لتحت شنو باغي، دي زوتر فيديو غادي نعطيكم داك الكلمات ولا لي فراز اللي تقدر تستعملهم انت في واحد لا فورمول دو كونجي، ولا في واحد اللي كنسميها فورمول دو بوليتيس فينال، فورمول دو بوليتيس فينال. تري بيان، فورمول دو بوليتيس فينال. دونك ركز معايا، هذا الخامس، هذا السادس، هذا السابع. تري بيان، شنو بقى لي؟ بقى لي العنصر الثامن. شنو هو العنصر الثامن؟ ساهل، غنكتب لا سينياتور، هذه كتسمى الدراري كتسمى لا سينياتور. اشنو هي لا سينياتور؟ هي الاسم ديال السيد، انا هو يوسف فارس، انا هو الليميتور، انا اللي كتبت سميتي هنا وكتبت لي كوردوني ديالي، المعلومات ديالي، هاد لي كوردوني هما المعلومات كتبتهم هنايا. غادي نجي هنا ونكتب باغ اكزومبل يوسف فارس، يعني لا سينياتور ديالي، يعني انا اللي صرت لك الرساله يا سيد المدير. دونك هنا هاد لا ستركتور الدراري ضروري، هاد الفيديو راه كان خفيف ولكن فيه معلومات مهمه، خصوصا ان العقده اللي عندكم كتكون عندكم في لا برودكسيون ايكريت. دونك نوبلي با باش انك تعتمد على هاد النصائح اللي عطيتك، باش ان نعاود لا دات لو ليو، لو بروميير اليمون، لي كوردوني د ليميتور كيكونوا على اليسار من تحت في هاد البليصه هادي. من هنايا نجي للنص ونكتب لي كوردوني د ريسيبتور، نجي لهنا ونكتب لوبجي، من تحتها لا فورمول دابيل، وعاد نبدا نكتب لو كور دو تاكست. هادي غادي نخص لها فيديو خاص بها. من التحت غادي تكون لا فورمول دو كونجي، وغادي نعطيكم شنو كنحتاجو في لا فورمول دو كونجي في لا فورمول دو بوليتيس فينال. ومن التحت كيكون لا سينياتير. شتي المصحح بلا ما يقرا شنو عندك هنا، غادي يلقى هاد البلاصه وهاد البلاصه وهاد البلاصه وهاد البلاصه، يعطيك بوان، يعطيك نقطه، غيعطيك نقطه. دونك هنا كنهضروا على ضمان النقاط، كيفاش انا نكون ذكي باش نضمن النقاط ديالي في لا برودكسيون ايكريت. دونك هنا الدراري الا كانت عجبتكم لا فيديو ما تنساش انك تبارطاجي افيك فوزامي، ما تنساش دير لايك، ما تنساش تابونا في لاشين الا كنتي اول مره كتشاهد لي فيديو ديالي بطبيعه الحال، لان كنبذلوا مجهود. ها نتوما الدراري شوفوا. دونك سيل فو بلاي سويي بيان كونسونطري على هاد الهضره اللي كنقول لك. الا كنتي ما فهمتيش ولي عاود لا فيديو، الا كان مازال عندك شي كيسيون ولي حطوا لي في لي كومونتير. وما تنساوش الناس اللي اول مره غيشاهدوا يتابوناو في لاشين، ولا كنتي من القدماء المحاربين ما تنساش تخلي لنا واحد الدعوه من التحت، لان هذا الشيء كيستغرق منا واحد الوقت باش اننا نفيديوكم ونعطيكم واحد المعلومات اللي هما قيمه بالنسبه لكم. ونتمنوا ان شاء الله نضربوا النقاط في النورماليزي، باش ان شاء الله تكون واحد السلسله ان شاء الله تكون هائله كذلك في لا ريجيونال اللي غادي يكون عندكم ان شاء الله في شهر 6. دونك سوي بيان كونسونطري وبارطاجيو لاشين افيك فوز امي. يلا الدراري السلام عليكم، كان معكم الاستاذ يوسف فارس، وتحياتي وبالتوفيق للجميع. وفي فيديو اخر ان شاء الله غدا ان شاء الله تعالى نقدر نلوح لكم واحد لا فيديو. يلا الدراري السلام عليكم وبارك الله عليكم.